السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي. أنا بناتي نقدم لكم محتوى طبخ وحلويات. إذا عجبكم وصفات نتاوعي ما عليكم غير ديروا لي جيم او كومونتير، وإذا كنتوا تشوفوني أول مرة اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد إن شاء الله. الوصفة تاع اليوم اللي راح نديروها كنت درت معاكم من قبل في آلة البانيني وصفة وعجبتكم وخليتوا لي في كومونتير بزاف، قلتوا لي ديريها لنا مالحة ولا عطينا بزاف وصفات في آلة البانيني هكذا باش نستغلوها. أنا راني درت معاكم اليوم وصفة مالحة بزاف بنينة روعة. تبعوا المقادير وطريقة التحضير هكذا باش تنجحوا فيها إن شاء الله. نروحوا المقادير ولا المقادير نتاع الحشو نتاعنا اللي راح نديروه. هنا عندي حبة بصل، يعني درت لكم حشو ساهل بزاف. كما قلت لكم عندي هنايا حبه تاع البصل اللي كنت قطعتها رقيق، عندي نص صدر ولا ربع صدر تاع الدجاج اللي كنت رحيته، عندي حبه نتاع جزر ولا زروديه كما نقولوا لها حنايا كنت رحيتها في رقيق، وعندي هنايا الزيتون اخضر اللي كنت قطعته كما كنتم تشوفوا دوائر رقاق. ضفت معاهم توابل، ضفت الملح والكركم والفلفل الاسود كما راكم تشوفوا، 2 ملاعق نتاع الزيت وملعقه صغيره نتاع طماطم مصبره. نخلطوهم مليح ونحطوهم فوق النار نغطيوهم ونخليوهم حتى يتقلاو لنا مليح، وبطبيعه الحال حيطلقوا لنا هذاك الماء، وهذاك الماء لازم ينشف لنا كامل. نروح نحطوها هكذا نخلطوها ونحطوها فوق النار حتى طيب لنا الحشو نتاعنا. انا كما قلت لكم عطيت لكم حشو ساهل، تقدروا ديروا الحشو اللي تحبوه ولا اللي يحبوه ولادكم تستعملوه في هذه الوصفه، المهم يكون ناشف. انا هنا راني نخلط فيها، بعد ما طابت لي نخليها حتى تنشف تماما من هذاك الماء باش نحيها، نطفي لها النار ونخليها تبرد لي، يعني نسحقوا الحشو نتاعنا يكون بارد. هنا بعد ما كملت الحشوه نتاعي نروحو نخدموا العجين تاعنا اللي اسهل منه ما كاش. كما راكم تشوفوا هذاك الكاس تاع 220 مليلتر درت كاس نتاع الحليب، حبه بيض، ملعقه صغيره نتاع الملح، نصف ملعقه نتاع فلفل اسود، و4 ملاعق نتاع الزيت. هذا مكان نخلطوهم مليح كما راكم تشوفوا، ومن بعد نضيفوا لهم كاس ونص نتاع الفرينه ولا طحين ابيض كل واحد واش يقولوا. نخلطوا مليح هاد المكونات هذوك السوائل، ومن بعد نضيفوا كاس ونص نتاع الفرينه وملعقه صغيره نتاع خميره الحلويات هكذا، ونخلطوا مليح حتى نتحصلوا على خليط يكون كيما تاع الكيك ولا المسكوتشو كل واحد واش يقولوا هكذا. هذاك هو القوام اللي نسحقوه. هنايا بعد ما ضفت كما قلت لكم ملعقه صغيره نتاع خميره الحلويات، نخلطوا هكذا كامل هذوك المكونات نخلطوهم حتى نتحصلوا على عجينه ما تكونش سايله بزاف وما تكونش ثقيله بزاف هكذا، باش العجين تاعنا كي نكونوا نخدموا فيه يمشي لنا في آلة البانيني. وهذه هي العجينه تاعنا كما راكم تشوفوا، كما قلت لكم ما كاش اسهل منها. نروحوا للآلة نتاع البانيني، وهنايا حطيتها يعني سخنت، بعد ما سخنت لي نحط لها هنايا كميه تاع الزبده ولا مارغرين وندهنها في كامل الآلة نتاع البانيني. كما قلت لكم انا خليتها حتى سخنت مليح باش درت لها ديك المارغرين ولا زبده باش تذوب، ونحطوا نصف الكميه نتاع العجين بهذا الشكل. يعني ما لازمش تكون طبقه خشينه، طبقه رقيقه كما تعرفوا راح نديروا 2 طبقات فوق بعضهم، اسمها لازم الطبقه التحتانيه تكون طبقه رقيقه. هنا نعاون روحي كما راكم تشوفوا ملعقه خشبيه ولا سباتول كيما حبيتوا واش يكون متواجد عندكم. نديروا طبقه هكذا في الآلة، ومن بعد نغلقوها، يعني ما راحش نغلقوها كامل، نخليوها شويه مفتوحه باش تنشف لنا. هذا مكان من الفوق كي نحطوا الحشو نتاعنا ما راحش يحبط لنا بهذاك العجين. كما راكم تشوفوا كما قلت لكم انا ما خليتهاش ما غلقتهاش كامل، يعني خليتها شويه مفتوحه. هنايا بعد ما نشفت لي هذيك العجينه من الفوق نجيب الحشو نتاعي اللي كان برد وندير طبقه من هذاك الحشو على كامل العجين تاعي، لكن هنا نخلي تقريبا واحد سنتيمتر ما بين الحشو والعجينه كما راكم تشوفوا، يعني الفيديو راه يوضح كلش. ما نخليوش الحشو نتاعنا حتى نغطو كامل العجين تاعنا، كي راح نزيدو نحطو كميه نتاع العجين باش ما يفيضناش في الاطراف. هذا ما كان. حطيت هذاك الحشو اللي كنت خدمته معاكم، ومن بعد ضفت كميه من الجبن المبشور، وانتم كما قلت لكم تقدروا تضيفوا واش تحبوا، تقدروا تستعملوا الطون كما تقدروا ديروا الاجبان اللي يكونوا عندكم. هنا اختياري، يعني واش تحبوا تحشيو هاد الفطيره احشيوها. هذا ما كان. ومن بعد وهنا نزيدو نحطو الكميه اللي بقات لنا من العجين، هنايا حطوا
تدريجيًا، يعني ما نحطوش على مرة واحدة. ونجيب ملعقة خشبية ونجرب نمشي العجين تاعي على كامل هذيك الحشو اللي حطيناه. بالنسبة لي سقساوني على جاوني بزاف تساؤلات، يعني اللي يخافوا تلصق لهم هذه العجينة في الآلة نتاعهم. ما عليكم غير تستعملوا ورق طهي، نفرشوا ورق طهي من التحت ونحطوا العجينة نتاعنا، ومن بعد نزيدوا نحطوا من الفوق ونغلقوا عليها. وطيب لكم الفطيرة نتاعكم طيب لكم بزاف هايلة، وما راحش تلصق لكم كامل هاد الفطيرة في آلة البانيني. كما راكم تشوفوا أنا هذيك الكمية جاتني خبزة واحدة من هاد الفطيرة. هنايا برك وريت لكم. كما راكم تشوفوا نحيت فصلت الكهرباء باش قلبت هذيك الفطيرة، ونجي نقلبها ونخليها تزيد تحمر من الجهة الثانية ومن بعد قدموها. هذا ما كان. هنايا بعد ما فصلت الكهرباء عاود رجعتها وخليتها تزيد تحمر لي مليح من التحت، ومن بعد نجي نحيها. كما راكم تشوفوا ساهلة ماهلة وتمتم توجد، وحضريها لولادك يعني ما يجوا يلحقوا يخرجوا من المدرسة تكوني وجدتيها لهم. وواحد الوصفة بزاف بنينة. هنايا بعد ما تحمرت لي جيت نحيتها من هذيك الآلة ونجي نقطعها معاكم باش تشوفوها من الداخل كيفاش تجي. يعني واحد الريحة راهي روعة، واحد الذوق واش نحكي لكم. جربوها أكيد راح تعجبكم. أنا هنايا قسمتها معاكم باش تشوفوها من الداخل كيفاش تكون. كما قلت لكم أنا درت هذا الحشو، وانتم ديروا أي حشو تحبوه وراح طيب لكم روعة. ما راحش تبقى لكم كامل عجينة من الداخل. شوفوا الحشو نتاعي شحال يعني راه الريحة واش نحكي لكم. جربوها أكيد راح تعجبكم. أنا كنت قدمتها هنايا مع الصلصة الجزائرية ولا صوص ألجيريان، وانتم تقدروا تقدموها مع مايونيز، كيما تقدروا تقدموها مع أي صلصة تحبوها. أنا بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، تلاقاو في وصفة تانية إن شاء الله. إذا عجبتكم الوصفة تاعي ما تبخلونيش بجام أو كومنتير، وإذا ما كنتش دايرين لي متابعة ديروا لي متابعة باش يوصلكم الوصفات نتاعي. مع السلامة.